السلامة البنات، كيف أحوالكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم البنات كما طلبتوا مني وكيف ما وعدتكم غندير لكم التتمة بيان سور ديال التحضيرات ديال عيد الميلاد والنهار ديال عيد الميلاد إن شاء الله. هاد سميتو غيكون على سو فورم دان فلوغ اللي حيت غيكونوا فيه 2 جور غنفيلمي لكم يومين. هنايا يعني كنت بديت بالكاطو حيت هو اللي كياخذ الوقت بزاف. انا درت كاطو ديال الطبقات بيان سور ما فيلميتش لي غوسيت كامله، الا بغيتوها غادي نعاود نفيلمها لكم ونحطها لكم ابار. المهم درت هنا الكاطو، بديت به هو الاول كيف ما قلت لكم. درت لا جينوازيه الاولى طابت، ابري درت لا دوزيام كوش ودرتو يبرد باش يشد راسو. وهنايا جي بوركو با من بروفيتيش نكمل هذوك اللي التخربيق اللي كيشد اليد حتى هو. دونك بديت بلي غاتو هذوك اللي كنت خديت من اكسيون كيديروا انورو الوحده 99 سنتيم. درتهم في هذيك لا كلوش وسميتو ودرت هاد لي بيبيت مع المايس خلطتهم صراحه باش ما يشدوش ليا قوه الماعن وداك الشيء، يعني مالحين سي بون درتهم اونصومبل. وهنايا خديت هاد لي شيبس بحال هكا، انا صراحه كيعجبوني هاد لي شيبس مقارنه مع دوك الاخرين مابقاش كيعجبوني. شيبس كلاسيك مابقاش كتعجبني، ولات كيعجبني بحال هكايا وناتشور حتى هي يعني غير ديال الملح، ماشي فخوماج وداكشي ما كيعجبنيش داكشي بزاف صراحه. ما عرفتش واش تجربوا بحالي ولا لا، انا ما كيعجبنيش داك الفرماج ديك الريحه فريمون جام با. المهم درت حتى دوك لي سناك باش نثبتهم وما يدخلش لهم يعني الغبره ولا شي حاجه، فدرت هذاك البلاستيك الغذائي درتو عليهم وكمسا غادي تشدهم، يعني ما غيتحركوش ما غيطيحوش وما غاديش كيف يعني غيدبلوا، يبقى داك الكروستيون فيهم. يعني هاد الطريقه مجربه اكيد وما تقدروا تديروها يعني بعينكم مغمضين. وهذوك الطباصل دوبلتهم باش ما يتهرسوش ولا توقع شي حاجه الله يستر. ودرت هكاك لي بابي بيناتهم كومسا باش نقدر نهز ملي نكون كنقطع الكاطو فاسيلمون، يعني يكون ديجا داكشي مقاد. الكيسان خليتهم في البلاستيك ديالهم والمعلق درتهم في داك الكاس هكا، يعني صافي زوين هكا اكثر من ان نحطهم غير هكاك فوق الطابله. هاد الارقام هادو البنات يعني خديت 23 بيان سور لاج ديالي. وهادو كنت وصلوني هذاك النهار نيت اللي كنت حطيت هذيك لا فيديو جوست ما شفتش لا بواط لتر افون، قلت نوريهم لكم اليوم ونهضر لكم عليهم. هادو تما البنات من عند علي اكسبريس، خديتهم ب 50 سنتيم الوحده، دونك بجوج تقاموا عليا ب 1 اورو. صراحه وصلتني لا كوموند ديال لانيفرسير ديالي كامل، يعني بلي بالون داكشي وصلتني قبل الوقت صراحه، يعني ما صيفطش لهم ميساج بارتيكولي ولا شي حاجه، ما عرفتش واقيلا حسوا بيا فهموني الله اعلم. مي فريمون وصلتني في الوقت المناسب بارابور بروميير كوماند اللي درت من عندهم، يعني تعطلوا وجاو داكشي مفرق بزاف. دابا كنت عرفتي كنحل لاباطيل كنلقى 5 ديال لي كولي ولا عرفتي كنفرح كنقول الحمد لله يا ربي على الاقل لقى غير ان سول ارتيكل ديال لانيفرسير ديالي تما. مي الحمد لله جاوني تقريبا كاملين. كيف ما شفتوا نفافق داكشي وريتهم لكم. وهنايا البنات صافي راني كنت كملت كلشي تقريبا. يعني غلفتهم وداكشي، وجدت الطباصل وجدت الكيسان قلت لكم غنخليهم في البلاستيك ديالهم يعني حتى الغدا عاد غادي نحيدهم من البلاستيك وغادي نحطهم. هذيك درت الكاطو درتو في داك الكلوش كمسا مسدودين بروتيجين، ما يعني ما دخل لهم حتى شي حاجه. صافي بحال هكا غادي يكون كملت هاد التحضيرات هادو. صراحه راه هادو كيشدوا اليد، انا درتها بفيديو يعني اكسيليري ما ما حسيتوش، مي فريمون كتشد الوقت هذاك التخربيق وعاد تقلب على التبصيل اللي غيجي مع هذا وهادي وهذا، فريمون كيشد الوقت داكشي. صافي هنايا غنكون كما شفتوا يعني راه علين 6 كملت صافي. وغادي ندوز بور لي بونبون، غادي نشرح لكم شنو درت. هنايا خديت واحد المهم ما عرفتش واش غنسميه فاز ولا المهم ما عرفتش صراحه، مي الشكل ديالو داير بحال البونبون حتى هو، سي بور سا قلت غندير فيه لي بونبون كيف ما شفتوا داير بحال هكايا. وقلت غندير فيه كيف ما كتشوفوا كاينه ميره نديرها هي الاولى. صراحه بغيت نخلط كلشي فيه. هادو صراحه كانوا عندي حوايج، شريت شي حوايج ماشي حوايج كانوا عندي في الدار، دونك جيت بوركو ما نحطهمش. فانا الهدف ديالي من لا فيديو سكو يعني ندير ليكونومي ايكونوميزي اون فيت لو ماكسيموم. سي بور سا قلت 50 اورو فرانشمون غادي تبهضوا
الثمن الاخر. يعني هذوك حوايج كاين عندي ما يمكنش نمشي نعاود نشريهم باش نوريكم راني خسرت فلوس. نو سي با بوسيبل، هادشي عندي في الدار. دونك هذا اون فيديو يعني باش تفهموا بلي ولا المهم ما عرفتش كيفاش غنقولها، ما نحسسكم بلي تقدروا غير هذاك الشيء عندكم في الدار تصنعوا به حوايج. يعني ما شاء الله، يعني ماشي اوبليجي تمشي تبع هذيك فلانه مشرات هذيك ولا هذيك دارت هذيك مشات شراتها دونك انا خاصني نمشي. نو با ديتو، يعني خصكم يكون عندكم هذاك الحس ديال لا كومباريزون. يعني غنشوف هذا الارتيكل عجبني، غنشوف هنايا واش رخيص ولا هنايا ولا هنايا ولا هنا، وغنمشي للبلاصه اللي فيها رخيص. يعني مثلا دابا الحمد لله في الانترنت تقدر تكومباري غير في الانترنت. يعني تي با اوبليجي تمشي تهز الطوموبيل ديالك وتمشي من هاد الماكز ولا هاد الماكز. وبيان سور تقدر ديرها او ميم طو تفوز على راسك، او ميم طو كتسارى وكتشوف. يعني داكشي كيما شفتوا هنايا درت مارس، درت لي سوسيت كانوا عندي، درت لي غاتو، درت ميلاندينا، درت فلاش، درت هذيك المكانه ماشي مكانه، هذيك الحلفه اللي كدور بالخيط جابوها مي بارون اخر مره مشاو للمغرب وتا هي درتها. يعني المهم الا بغاوها غياكلوها ولا يديوها معاهم بليزير. يعني ماشي حطيتها انا باش نفكر هذيك لا توش ماروكان. وهنايا في الكاطو البنات يعني ها وصلت هنايا سيبون الطبقه الاخرى وغادي نخليه فريمون يرتاح ويبرد يعني حتى الغدا ان شاء الله عاد ندير له التزيين. هنايا يعني الطبقه الاخرى فيها غير الشكلاط غنديرو يذوب. يا ابخي غادي ندير هذاك الياغورت معاه، يعني حتى يذوب عاد ندير الياغورت نحركو وداكشي يتخلط معاه. عاد ابخي غادي نكبو على الكاطو وغادي نديرو في الثلاجه يبرد. يعني حتى غدا خصو فريمون يرتاح ويبرد ويجمد. يعني تقدروا الا ما خداش حقه في البروده غير تجبديه هذاك الشيء غيهبط وغتحش مي قداو عباد الله. دونك اللهم ديريه اون افونس وترتاحي. يعني واخا ديريه اون افونس ما كيخسرش النيو، بالعكس ما حد هو كيجمد وكيشد في راسو عاد كيزيان وكاين المذاق كيجي غزال. انا فيما كندير هذا الكاطو كان كلشي كيحماق عليه. دونك جيدي بوركو با هذه هي احسن حاجه ندير. حيت فكرت انني نشري كاطو من المغازان يعني كيديروا شحال كيديروا 14 اورو 13 اورو. ما غاليش سي فري ما غاليش، ولكن يعني شي حاجه سامبل بازيك ما فيهاش لا كري ما كيفاش غنقول لك. يعني ماشي في الديكور ولا التام اللي بغيتي نتايا. يعني داكشي بازيك شكلاط فوالا مزوق من الفوق وداكشي يعني سامبل. ولكن انا اللي خلعني اكثر ماشي لقضيه انه سامبل ولا ماشي سامبل، سكو يكون فيه الجيلاتين ديال لو بور ولا ما عرفت تكون فيه يعني الشحمه ديال الحلوف الالكول وسي. المهم انا عارضه على الناس يعني كبار المهم كيصليو داكشي. دونك ما يمكنش مي بارون حتى هما كيصليو كلشي كيصليو داكشي ما يمكنش توكلوا في الشراب. يعني حاجه كتجي طايحه بزاف. دونك زيدي يعني خير الامور اوسطها. عندي غاتو عندي فيه ما سيناتور. هذا بيان سور ماشي انا ماشي اختراعي حاشا. ديال وصلني في واحد النهار في الواتساب باغازا كيف درهم ديال الحلال صافي وجلي ادوبتي يعني ولات ما سيناتور وصافي كيعجب كلشي. اكيد ما كاينش اللي داقو قال لي ما عجبنيش ولا شي حاجه. دونك صافي وليت كنديرو في المناسبات ولا شي حاجه بحال هكايا. كيف ما شفتوا دابا حطيتو سميتو خد نديرو في الثلاجه يبرد حتى الغدا ان شاء الله. صافي 20h40 جي فيني مع الكوزينه غادي نمشي بور مو ريبوزي ان بو. ومازال تابعني واحد ليطاب سي كو يعني ما كايناش شي حفله ولا شي مناسبه بلا موسيقى بيان سور. دونك غادي نمشي نسجل شي اغاني باش هكا المهم تكون شويه د لامبيونس بيان سور. ما يمكنش يعني ندوز عيد ميلاد بلا موسيقى سي با بوسيبل. وهنايا ضربت دويره بيان سور فلاشين ديالي ضروري ما نضربش دويره سورتو ملي كنكون حاله البيسي اوبليجي كنشوف يعني عندي اكران كبيره دونك كنشوف كلشي. في التليفون يعني كيكون داكشي محدود. دونك انا في فيديو كنشوف باردون في البيسي كنشوف كلشي. واحسن حاجه كتعجبني هي واحد لا فيديو ديال غير مقتطفات ديال الاسبوع ديال ولد خويا درت 1000 في فيديو فيها غير 3 مينوت ما كنهضرش فيها. ابارامون هضرتي سا فو ديرانج باسكو هذاك فيديو 3 مينوت وما شاء الله درت 1000 في. المهم في عام المهم درت 1000 في اون توكا باردون. المهم هذا ماشي موضوعنا سي با غاف.
بيان سور هنا كيف قلت لكم غادي ندخل باش نسجل اغاني وداكشي بور دوما ان شاء الله. اي فوالا لو جور جي وصل. يعني وصل نهار السبت، ونهار السبت اللي كاين الحفله هنايا 11:47. كنت قبل خرجت يعني فقت بكري، فطرت، حاولت نجمع الدار، خرجت نجيب شي حوايج خاصيني، بحال هذاك الخبز ديال بحال هذا اللي كنديروا به تاكوس وداكشي كان خاصني، السلاده وسي كانت خاصني. ماما كتقول لي راه كاينه في الثلاجه، وانا عوال على الثلاجه بالله قلبت يعني في الليل ما لقيتهاش، دونك كان مازال معايا الوقت فجبتها معايا صباح، وجبت هذا الفرomاج باش نطخشيني. وي صافي جو كرو وي والمناضه والعصير وداكشي، دونك خليتهم حتى هما لاخر لحظه، جبتهم درتهم في الثلاجه. هنايا يعني الصباح كان غير ديال المملحات، خليتهم من الاخر حتى كيكونوا ساهلين، ويعني ما كيطلش المهم كيشدوا شويه الوقت حتى هما، ولكن يعني في الطياب داكشي عندي غير حاجه وحده اللي غطيب في الفران، دونك ماشي مشكل. هنايا درت اي بتيت بوز. المهم ما وريتكمش يعني فاش كنت كنفخ لي بالون، صراحه نفعني هذاك اللي شريت من اكسيون. المهم علقت باردون هذيك لا غيرلون هذيك فيها هابي بيرثداي، ونفخات درت ثلاثه من الجهه. المهم باش يعني باش نحسوا بلي راه عيد ميلاد ماشي انترمون ولا شي حاجه، الله يستر يا ربي. وصافي صراحه نفخ جو ذهبيين، ما حدي انا كنفخ هذا اللون كيبان فيهم صراحه. كنت حاقراهم مي نو فرانشمون نو غزالين عجبوني. وصافي يعني هذاك الشيء اللي درت. هنايا عاوتاني رجعت الكوزينه تابعني صراحه، درت كل شيء دو ا زد بوحدي، كنت واقفه يعني دازت عليا، مي الحمد لله الريزلطه كانت حاضره، ومهم مفتخره براسي الحمد لله. داكشي داز زوين، غزال بزاف، وكل شيء عجبو. ودوك المملحات اللي وريتكم في الاول راه ما نعاودش لكم، غادي نخليكم تشوفوا التفصيل في لا فيديو. كنت خديت واحد المقتطف، راه التفصيل باين هو غيجاوبكم على راسو. هنايا كنت غندير بيتزا 4 فرomاج مي في بان دومي، يعني باش تجي هكا صغيره. خديت هاد الفورما حتى هي كنت خديتها نهار السبت فاش خرجت نتقدى داكشي اللي خاصني، فخديت فورما صغيره. هذاك الشيء اللي لقيت، ما لقيتش هذاك بلا كروت في داير. وصافي درتها في الفران، يعني درت بهذيك لاصوص حتى هي موجه، ديك لاصوص خطيره جديده واعره بنت عسي فنه، فيها غير لي ليغوم وكتجي غساله البنات، غزاله. المهم درتها بهذيك الفرomاج، يعني راه ديجا حطيت لكم الوصفه ديال البيتزا 4 فرomاج، فيها كاع فيها الفرماج ديال المعزه، فيها فرماج ديال غابي، فرماج لا فاش كيري، فرماج ديال الموتزاريلا. وهنايا صافي وصل الاخير الوقت ديالي باش je prends soin de moi là parce que c'est bon. كملت في الكوزينه، كملت كل شيء، حطيت يعني في الطابله وداكشي. هنايا غادي نلبس اون روب نوار tout simple avec une ceinture في البو ديالها دوري، و هذاك لو براسلي تحب الاحمر، وفيه هذيك الخميسه تاع هو ذهبي، وهذاك لو براسلي اللي وريتكم في يدي يعني وشفتوه بيان سور بزاف ديال لي فيديو. صافي غنخليه هو، وغندير دي بوكل دوغاي دوري. بيان سور لبست دي كولون من التحت باسكو جي اون بو تري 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 بلونش، دونك ما نقدرش ضروري من دي كولون. فوالا لبسه كيفاش كتجي في الاخر. المهم انا في الدار دونك ما غنلبسش الصباط ولا شي حاجه، دونك غنلبس غير دي بانطوف في الدار. فوالا كيفاش كتجي اللبسه يخدم. المهم كيف ما شفتوا السلسله ما ديوش على مون نوفو غير لاصق فيا، ما ديوش عليه. كيف ما كتشوفوا يعني هذوك لي بيجو صراحه كانوا جاوني في لانيفرسير ديالي الاول ديال العام اللي فات. بغيت نقول سي ان كادو من اون بيرسون كي غاليه على قلبي صراحه، وكنشكرها اونكور اون فوا على لو كادو. هنايا البنات شحال خسرت؟ 36 اورو فاصله 93 سنتيم اللي خسرت. يعني انا كنت عاطيه الوقت يعني 50 اورو عطيت للراسي، ولكن خسرت اقل. هنايا كنت لبست حوايجي، خرجت من جبت صاحبتي كانت جابها، كنوصلها راجلها، كنت اول مره غتجي عندي دونك ما عارفاش الدار، فمشيت جبتها وطلعنا. وهنايا صافي وصلنا. يعني المهم
جلسنا في الاول والموسيقى خدامه وتعاودنا وداك الشيء. عاد ابري جبت الكاطو كيف ما شفتوا، درت هذوك سميتهم رقائق اللوز، حمرتهم ودرتهم كيف ما شفتوا. راني درت هذيك هابي بيرثداي، وارقام صراحه ما بانوش حيت في عندهم هذاك اللي فيه ميغوا وبلوس قصار، دونك ما بانوش مع سميتو. شريت هذيك الشمعه السامبل الوسط. فوالا الطويبله ديالي البنات كيف جات صراحه والله الا عجبتني. انا صافي اللي بغى يدير شي حفله ولا شي حاجه يتصل بيا على الراس والعين. ايه فوالا لي في عاوتاني تلاقيت معكم في نفس البلاصه بانو باسكو وصلت صاحبتي يعني مشات لدارها ورجعت بغيت يعني نسد معكم هذا الفلوق ديال هاد دوجور هنايا. بغيت نقول لكم ميرسي على التتبع ديالكم وميرسي على لي كومونتير ولي لايك بيان سور ديال التشجيع. كنتمنى يكون داكشي عجبكم ويكون يعني درت التحدي. مهم كنتمنى كلشي يكون عجبكم وان شاء الله. يعني الا بغيتوا شي حاجه يعني وصفات ولا شي حاجه فقولوها ليا في التحت ويعني في لي كومونتير غادي نعاود لكم ان اوتر فيديو ان شاء الله فيها لي ديتاي. فوالا ميرسي.